عسلامة. الحمد لله. لاباس؟ لاباس الحمد لله. شنو حفالي في الليل؟ حفالي في الليل، سهريات والدنيا. ما تخافش مني. تخافش. شنو هذا؟ شنو هي حنش؟ حنش. ليه ليه لاكوندا صغيرة ذا. شو اسمه؟ لاكوندا حنشون هذا. حنشون. حنشون. هاوك. حقاني. هاوك لسانه اغزر. صورت صورت لسانه. هاوك. في سمطة. في وسام صغير، عمره عام يا اخي. عمره عام. تعرف شو عمره؟ يا عمره عام يا اخي. مش ربيه؟ مربيه انا. قداش عنده عندك؟ عندي توا presque 4 شهور 5 شهور. وش هيك؟ عظم وعظم سمان، وفما الكبار، الكبار تاكل الفيران صغار، عين فما الكبار. هو راسك. وين تعيش هذا؟ وين؟ في دارنا. وين دارك؟ هذاك هو كان في دارنا. الاخرين وين؟ الاخرين لا مش لنا، مربيهم عند شكون؟ عند شكون يقرب لي يا ربي في الحنوشه. شنو ناوي تعمل بهم؟ ليه دي مربي غرام. غرام صغير. عندك فكرة عليهم؟ يا عندي فكرة ما مش فكرة كبيرة. هذاك يكبر مثلا يبدا يبدل في القشرة نتاعو كيف طلع. هاك القشرة نتاعو. هذيك تبدا تتنح. يبدل في القشرة نتاعو كي يوصل عام. من العام العام يبدل القشرة. كل عام. كل عام يبدل القشرة. ما عندكش فكرة قداش يقعد يعيش؟ يقعد يعيش برشا يعيش، فما اللي يعيشوا، فما اللي يعيشوا 6 سنين 7 سنين، فما اللي يبقى معاك على طول. ايوه مسمام ولا؟ لا ماهوش مسمام. كي يكبر يولي بالسم. شنو هي؟ ما يوليش عنده سم كي ما يكبرش خاطر هذوما يعيشوا في الماء. هذا يعيش في الماء. طيب يعرفني انا مسيته؟ يعرفك هكا دار لك. هكا دار لك. حتى من اليد يعرفها. يد يعرفها هاي. هاو دار علي. شو ها؟ ال câble rouge. هاكا دار لي على صبعي ها. وزول شنو باش يعمل تا؟ باش يكبس على يدي بشوي بشوي. هو ما يسمش. شنو فصيلته بالحق؟ شنو هي فصيلته؟ كيفاش؟ كوبرا هذا؟ ليه حنش عادي. ليه هو مسميهم لا شيء، هذا يعيش في الماء. يعيش في الماء هذا. لا كوبرا لا كابو لا لفعه. الكوبرا هذيك ماهيش موجودة في تونس، تلقاهاش في تونس. تلقى في تونس كان الحنوش المسمامين تلقاهم في الصحراء، تلقى عندها قرون يبداو خارجين من لهنا، زوز قرون انت تقرب لها تحل فمها وتتلك من الدورة تعمل هكايا وتطلع. ذوما تلقاهم في الصحراء. هذيك مختلف. هذيك مختلف تلقاها في الصحراء. هيك هو خويا غرام. غرام الحومه العربي معناها من اول الدنيا. شو اسمه؟ شمات. اسمه شماتة؟ اه. صار فيه شميتي. اسمه على جسم. كيفاش علاش سميته شماتة؟ على خاطر شميت. اكيد فما حاجة. لا والله لا عندي عندي صاحبي معناها ولاد صحابي مغرمه في الجزائر وكل. هيك وعنده كابش يشبه له اسمه شماته فهمت؟ سميته شماته، هو عيط له شاموتي بلغتهم هما فهمت؟ مسميه شاموتي. جا شاف وقال لي راه خو الكبش اللي عندي وكل جاب حذايا ضيف. قال لي راه خو الكبش اللي عندي. قال لي راه نسميه شاموتي. شنو معناها؟ قال لي معناها شماته كما تقولوا انتم. مريقل تمشي شماته قلت له. وزير عربي ولا غربي؟ عربي هذا فرناني. هذا فرناني. فرناني. قداش عمره هذا؟ عمره توا عامين وشهر، عامين وشهر. واش تعمل بدني انت؟ انا نخدم. قداش خديته وقتها؟ قداش عندك مربي؟ عنده تو 3 شهور، مازال رعوان، اقل حتى من 3 شهور، 2.5 شهور. ياس يعمل هكاك شو معناتها؟ يتحنن الكبش. يتحنن يمسح عليك هكاك. صحيت يتحنن. خويا bon courage وان شاء الله ربي يفضله لك.